قولي راجلك ما دارلك حتى شي حاجة من نهار اللي تزوجتي، ما دارلك كادوات، ما دارلك هدايا، ما حتى شي حاجة. شكون اختي اللي ركب tension فيك؟ راجلك. شكون اختي اللي دارلك الاعصاب؟ راجلك. شكون اختي اللي دارلك فقر الدم؟ راجلك. شكون اختي اللي ركب فيك الاعصاب وال tension والسكر؟ راجلك. شكون اللي دارلك الملحة؟ راجلك. ايوا اختي تتقولي اختي هادشي كامل دارو، تتقولي اختي راه ما دارلك حتى شي حاجة. لا انت باينة فيك اختي نكرت الخير، هادشي كامل دارو تتقولي اختي ما دار حتى شي حاجة، انت اختي نكرت الخير. ايوا المهم اختي ما تنسينيش مشي معاك، مشي j'aime، مشي like، وبارطاجي الفيديو وفعلي الجرس باش يلحقك كل جديد اختي. وتنشكر كاع الاخوان والاخوات اللي تيديروا ليا j'aime ولا like ولا تيفعلوا الجرس، تنشكرهم بزاف والله يعطيهم ما تمناو في خاطرهم، يعطيهم ربي قصر في الجنة ويسهل على البنات كاملين والاخوان والاخوات. المهم انا جالسة على هاد الكسيعه، هاك بالك هاك بالك.